بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلوات وأتم التسليمات. أيها الأخوة والأخوات المتابعين الأحباء، هنحكي كيف سقطت سيارة الثلاثة أطباء أبناء مدينة كفر سعد في مياه البحر وغرقوا. الناجي الوحيد هو صديقهم الذي كان يركب معهم السيارة في الكرسي الأمامي، وقد نجاه الله تبارك وتعالى بفضله من الحادث. هو ركب معهم من، وده بيحكي على لسانه اللحظات الأخيرة ساعة الوفاة، الله يرحمهم ويصبر أهلهم يا رب. هو ركب معهم من جامعة سينا، وفي الطريق أغلبه مظلم معتم بدون إنارة. في نهاية هذا الطريق البحر، على يمينهم ترعة وقدام منهم البحر. المفروض ان هو هياخد شماله قبل هذا التقاطع، ولكن الله يرحمه محمود اللي كان سايق، الطبيب اللي كان سايق على سرعة متوسطة، فوجئ في وسط هذا الظلام الدامس بإن البحر أمامه مباشرة. داس فرامل على سيارة العربية، ولقى إن الفرامل مش هتسعفه ومش هتوقف العربية، فشد فرامل اليد. لما شد فرامل اليد بتاعت العربية لفت وزحفت حتى سقطت رويدا بجنبه في الترعة. كان الازاز مقفول بتاع العربيه، فقال له نزل الازاز يا محمود علشان ضغط الميه مش هيخلينا نعرف نفتح الباب او ننزل الازاز بعد الكهرباء ما هتفصل. وفعلا نزلوا الازاز وهم في كامل صحتهم، وكانوا فايقين جدا، ويعني ولسه الامور بالنسبه لهم ما فيش فيها لخبطه ولا حاجه. نزلوا من شباك الازاز بتاع العربيه، وسحب اخته الكبيره اللي هي آية، ووقف بها على سقفيه العربيه، ومحمود وآلاء الاثنين الاخوات طلعوا برضو من الشباك ووقفوا على سقف سياره العربيه. اما وقفوا على سقف سياره العربيه، كانت العربيه بتنزل في الميه واحده واحده. الطريق مقطوع في التوقيت ده، مفيش حد رايح ولا جاي، وظلام دامس والدنيا مقطوعه. العربية نزلت إلى القاع، وهم فضلوا في الترعة ما بيعرفوش يعوموا، وكانوا بيتكلموا مع بعض. وقال له صديقه، قال له يا محمود بتعرف تعوم؟ قال له لا، ما بعرفش اعوم لا انا ولا اخواتي. فهو مسك الأخت الكبيرة اللي اسمها آية في إيده، وقال لها امسكي في هدومي، وأنا زي ما بعوم حاولي تعملي زيي وبالراحة، يعني ما تشدنيش معاكي ولا حاجة. وطبعا محمود واخته التانيين فضلوا واقفين مع بعض ما بيعرفوش يعوموا، هم غيرهم وهم مش شايفين بعض، لان الحته عتمه برضه جوه الترعه. الترعه فيها دوامات. الدوامات دي بسبب ان فيه ترعتين بيشفطوا منها ميه، بياخدوا يسحبوا منها ميه، بيروا بقيه الاراضي اللي هي بتاعت سينا على الاجناب يمين وشمال، فعاملين دوامه تحت. الدوامه دي سحبت آية اللي هي الكبيره اللي متعلقه في صديقه. بقول لي يعني انا لقيتها مره واحده بتشاهد وهبطت وراحت مسحوبه مني وراحت واقعه في الميه، ما شفتهاش. قعدت انده على محمود واخته آلاء التانيين، ما حدش رد عليا، فتاكدت انني فقدتهم وبقيت لوحدي. فهو هبط من وحصل عنده تكسير عظام من الدوامات اللي موجوده، بس بخبرته لانه هو بيعرف يعوم وعنده خبره بالميه، ساب نفسه للدوامه بان هي مش تسحبه للغرق، بان هي ترميه في اي مكان يمين شمال بيروح معاها، يعني يعوم وسايب نفسه للميه، بس ما بيقدمش التأديف اللي هو يخليه يهبطه او يكسر عظامه ولا حاجه. يعني ساب نفسه، فلقى نفسه الدوامه سحبته وهو على وش الميه، مش لتحت ولكن لفوق، لانه ما بينزلش لتحت، هو رامي جسمه على الميه من فوق فطبعا بطريقه الجماعه اللي هم الغطاسين اما بترمي نفسك لفوق وبتحاول انك تعوم بالراحه، التيار بياخدك يوديك في اتجاه التيار،
فاخدوا الطيار رماه على الجنب الثاني، على الجنب الثاني من الشط، فمشى معاه ما عافرش ولا حاجه، لانه لو عافر هيهبط ومش هيقدر. لقى نفسه بيخبط في الشط الثاني، ربنا كرمه وخرج وطلع على الشط. فضل ينده على آية ومحمود آلاء، ما حدش رد عليه، فتأكد ان هم الثلاثه غرقوا. ودي كانت قصته في النجاة، وقصة ثلاثة أطباء في الغرق، عليهم رحمة الله جميعا. وربنا يكفينا شر فواجع الأقدار، ويحفظ أبنائنا جميعا، ويسكنهم فسيح جناته، ويلهم أهلهم الصبر والسلوان. أشكركم لحسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.